Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc, la séance d'aujourd'hui de la microéconomie, la séance, Inch'Allah, غادي نشرح فيها les recettes d'entreprise. Donc, غنشوفوا la partie ديال recettes d'entreprise. بالنسبة لا partie ديال les recettes d'entreprise راه داخلة في les comportements de consommateur. لاش داخله في الكونسوماتور حيت كنشوفوا لا دوموند دونتربريز. هادشي سا ديبون ديال لاستيسيتي بري دو لا دوموند، يعني لي كومبورتمون دونتربريز، يعني شنو هو لا رياكسيون ديال لا دوموند دو مارشي سيرتو لاستيسيتي بري دو لا دوموند على لي روسيت. دونك كنعرفوا ان لي سيرفيس كوميرسيو دي زونتربريز سون attentifs au comportement de la demande. يعني ان لي زونتربريز راه حاجه مهمه عندهم لا دوموند، لا فاريسيون دو لا دوموند. علاش؟ لان لا دوموند دي بيان سيرفيس راه كيأثر في لي غوسيت دونتربريز، يعني ضروري خاصهم يدرسوا هاد لا دوموند دونتربريز، لا دوموند عفوا دو المارشي ديال لي كونسوماتور، شنو التاثير ديالو على لا غوسيت دونتربريز. دونك هنا يعني ان لا دوموند مهم، التغير ديال لا دوموند فاس او بري راه مهم بالنسبه لي زونتربريز. دونك هنايا غنشوفوا لا دوموند اي لو غوسيت. المهم هنا كنميزو بين 3 types de recettes. كاين recette totale, recette moyen et recette marginale. Donc on distingue trois types de recettes d'entreprise. عندنا 3 انواع. عندنا اول حاجه la recette totale. La recette, يعني الدخل الكلي. La recette totale de l'entreprise. De l'entreprise. كنرمزو لها بحال هكا R T. شنو كتساوي؟ هي la quantité fois le prix. هكا كتساوي la quantité fois le prix. Donc هاد la fonction de recette totale، هاد الrecette totale راه كتكتب c'est une fonction ديال الفاريابل هو لا كونتيتي، بحال هكا كتكون فاريابل دو لا كونتيتي. يعني هما كيعطونا لا دوموند ديال لو مارشي، لا دوموند دو مارشي. كنعرفوا ان لا دوموند دو مارشي تيكون بحال هكا، لا كونتيتي كتساوي اف لي بي. هادشي ديجا شفناه، لا دوموند دونتربريز، لا دوموند دو مارشي. يعني دابا باش نقدروا déterminer la recette totale, on peut la mettre sous forme de P كتساوي F لكي كتسمى la fonction de la demande inverse. c'est-à-dire demande inverse، يعني pour déterminer كنقلبوها يبقى باش ممكن نحدو لا فونكسيون دو روسيت توتال. دونك هذه الطريقه، يعني باش نحسبو الروسيت توتال راه كنشدو هاد اف لو كي اللي هي البري، اف لو كي كنضربوها في لا كونتيتي، هكا كنجبدو الفونكسيون دو روسيت توتال. باغ اكزومبل عطانا اكزومبل قالك ان la fonction ديال le prix de la demande inverse ومثلا 10 ناقص مثلا جوج كي، هكذا قال لك ديتيرميني لا فونكسيون دو روسيت توتال. هنايا هو البري، هو هذا البري، حيت هذا البري دونك كنضربو في لا كونتيتي. البري هو هذا 10 ناقص جوج كي، كنضربو في كي، يعني يخرج لي 10 كي ناقص جوج كي او كاري. دونك هادي هي لا فونكسيون دو روسيت توتال اللي خرجنا هكا، 10 كي ناقص جوج كي او كاري. دونك لا روسيت توتال هاد الطريقه. دابا الا ما عطاونيش هذا سو فورم، مثلا جاو داولي بحال هكا، عطاوني فونكسيون دو لا دوموند هاك العاديه اللي كنعرفو، مثلا 10 ناقص 4 بي، هادي فونكسيون دو لا دوموند ديريكت. خاصنا نحولوها انفيرس، لا دوموند انفيرس، نحولوها بدلاله بي، دوموند انفيرس. شنو كنديرو؟ حنا بغينا بي، دونك يعني غادي ناخدو هاد 4 بي، غتكون عندنا ناقص 4 بي
كتساوي 10 دونك تتساوي كي ناقص 10 كي ناقص 10 تاع 10 تمشي لهيه. حنا بغينا نحيدو هاد الناقص يعني نضربو هادي في ناقص يعني غتولي بي كتساوي 10 ناقص كي 4 بي بحال هكا تخرج حيت حيدنا هاد الناقص هادي كتعطينا ان بي كتساوي 10 على 4 هي 2.5 ناقص 1 على 4 كي. هادي هي لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس اللي غنخدمو بها. دونك باش نحسبو الغوسيت توتال كناخدو بي هاد لا فونكسيون وكنضربو في لا كونتيتي يعني بي هي 2.5 ناقص 1 على 4 كي نضربوها في كي. دونك الغوسيت توتال يعني 2.5 كي ناقص 1 على 4 كي او كاري. دونك هذه لا فونكسيون دو غوسيت توتال. دونك هذه هي اول حاجه. دوزيام شوز قلنا 3 تيب. قلنا اول حاجه كاين عندنا لا غوسيت توتال دو لونتربريز. دوزيام تيب هو الغوسيت موين. دونك دوزيام تيب هو لا غوسيت موين. موين la recette moyenne quand on observe RM. Donc la recette moyenne, il y a la recette moyenne, c'est la recette par unité vendue. Donc la recette moyenne, la recette totale, quand on la quantité, la recette moyenne. Donc il y a aslan la fonction de la demande. C'est la fonction de la demande, bien sûr. Donc recette moyenne, maintenant dans l'exemple, لقينا بأن الغوسيت توتال هي 10 كي ناقص 2 كي أو كاري 10 كي ناقص 2 كي أو كاري نقسمو على كي عطينا 10 ناقص 2 كي راه كتساوي لا فونكسيون دو ليكواسيون دو لا دوموند انفيرس نفسها. هي كتساوي بي راه توجور غوسيت موين راه كتساوي اف لي كيو اللي هو لو بري اللي درنا في الاول. troisième هكا هي لا غوسيت مارجينال. بالنسبه لا غوسيت مارجينال كنرمزو لها ار ام صغيره باينه مارجينال. دونك لا غوسيت مارجينال si le supplément de recettes dû à l'accroissement des unités vendues. يعني هي شنو هو الغوسيت مارجينال؟ هي لا غوسيت سوبليمونتير دين انيتي سوبليمونتير فوندي. يعني داك الغوسيت الاضافيه اللي كندخلوها من البيع ديال واحد الانيتي سوبليمونتير. دونك عندنا جوج طرق كتحسب. الا عطاونا طابلو لا غوسيت مارجينال هي لا فارياسيون ديال الغوسيت توتال ولا لا فارياسيون ديال الكونتيتي فوندي، ولا إلا عطاونا فونكسيون غوسيت مارجينال اللي كتساوي الاشتقاق ديال الغوسيت توتال. يعني مثلا هذاك عندنا الغوسيت توتال هي 10 كي ناقص كي او كاري، الغوسيت مارجينال هي الاشتقاق ديالها. جينا اشتقينا هادي دونك 10 كنشتقو بارابوغ كي بيان سور الاشتقاق راه بارابوغ لا كونتيتي 10 ناقص 4 كي هكا كتكون. دونك هادي هي لا غوسيت مارجينال. Donc, بالنسبة للريبريزونطاسيون غرافيك la représentation graphique donc هنا كيكون الغوسيت هنا لا كونتيتي. دونك الغوسيت توتال كتكون دايره بحال هكذا كتكون الغوسيت توتال. دونك هنا واحد لا كونتيتي ثم كي إطوال هي هنا كتكون ماكسيمال. هادي غوسيت
توتال. الغوسيت مارجينال كتكون دايره بحال هكذا، هادي هي الغوسيت مارجينال، هادي بالاخضر غوسيت مارجينال. الغوسيت مويان كتجي دايره بحال هكذا، هادي لا غوسيت مويان بالاحمر، غوسيت مويان. شنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان لا غوسيت توتال اي ماكسيمال si la recette marginale est égale à 0. Donc, il est قالوا لك مثلا في السؤال quelle est la quantité de production qui maximise la recette totale de l'entreprise. يعني غنحسبوا الغوسيت مارجينال ونديروا ليها ديريفي ديالها. دونك مثلا داك ليكزومبل اللي عندنا الغوسيت توتال كتساوي 10 ناقص جوج كي، 10 كي ناقص جوج كي او كاري. الغوسيت مارجينال كتساوي 10 ناقص 4 كي، راه تحسبناها. بغينا لا كونتيتي كي ماكسيميز لا غوسيت توتال، لا كونتيتي كي maximise la recette totale. La quantité qui maximise la recette totale. Donc, كنديرو نشدو الغوسيت مارجينال الغوسيت مارجينال إيكال زيرو، نحلو المعادلة. دونك يعني 10 ناقص 4 كي إيكال زيرو، يعني أن 10 كتساوي 4 كي. دونك لا كونتيتي هي 10 على 4، يعني كتساوي 2.5. هادي لا كونتيتي كي ماكسيميز لا غوسيت توتال، هادي هي هاديك 2.5. دابا كيفاش غنحسب هاديك الغوسيت توتال ماكسيمال؟ الغوسيت توتال ماكسيمال هي يعني كنعوض، كنجي كنعوض هنا داكشي اللي لقيت في كونتيتي، يعني 10.2.5 ناقص 2 فوا 2.5 او كاري ونحسب. دونك عطاتينا 12.5. دونك هادي هي الغوسيت توتال ماكسيمال. دونك المهم هادشي هذا هو ليسونسيال في لي زانتربريتاسيون اللي ممكن يعطوكم. دونك دابا نشوفو لا غولاسيون. بعد شفنا الانواع ديال لي غوسيت توتال، لي غوسيت دونتربريز، غوسيت توتال، غوسيت موين، غوسيت مارجينال، وكيفاش ممكن اننا ديتيرمينيو لا كونتيتي كي ماكسيميز لا غوسيت توتال. غنشوفو غولاسيون، لا غولاسيون recette et élasticité de prix direct. شنو العلاقة اللي كاينة بيناتهم؟ دونك نرجعو دابا لهاد الجرافيك هذا. دونك في هاد لا زون هادي من كتكون لا غوسيت، في هاد لا زون هادي من كتكون لا غوسيت توتال كرواسونت، كيفاش كتكون الاستيسيتي ديال البري؟ كتكون الاستيسيتي بري القيمه المطلقه ديالها كتكون هكا اكبر من 1. كيكون لا دوموند الاستيك، يعني من كتكون لا غوسيت توتال كرواسونت، لا غوسيت marginale décroissante et aussi la recette moyenne، ولكن كتكون لا غوسيت موين كبر من لا غوسيت مارجينال. دونك هنايا كيكون هاد الاستيسي بري دو لا دوموند ولا الاستيسي بري ديريكت كتكون سيبيريور 1، يعني لو فالور ابسولي، يعني كيكون لا دوموند اي الاستيك. هنايا فهاد الزون هادي هنا من كتكون هاد الغوسيت توتال ماكسيمال كتكون الاستيسيتي بري القيمه المطلقه ديالها كتساوي 1، يعني لا دوموند اي دي الاستيسيتي انيتير. ولكن في هاد لا زون هادي اللي كتكون فيها لا غوسيت توتال ديكرواسونت راه كتكون الاستيسيتي بري لا فالور ابسولي ديالها كيكون هكا، يعني كيكون لا دوموند انيلاستيك. داكوغ. المهم نشوفو داكشي نكتبوه
باش تعرفوا شي مزيان نشرحوا لكم مكتوب. دونك دابا ملي كتكون élasticité prix supérieur à 0 la demande élastique كتكون le recette totale croissante et recette marginale décroissante mais positive mais الإشارة ديالها mais positive كتكون هذه كرواسونت كيما شفنا هذه كرواسونت ولكن هذه كرواسونت ولكن بوزيتيف. فهاد الجهه هذه راه غير ما كملت، فهاد الجهه هذه راه كتكون نيجاتيف، راه هي كتنزل لتحت. الحاله الاخرى ملي كتكون الاستيسيتي بري ايكال 1 كتكون الغوسيت توتال اي ماكسيمال كتوصل لو ماكسيمال ديالها اي الغوسيت مارجينال كتساوي زيرو. ها هي فهاد لا زون هادي الغوسيت مارجينال كتكون نيل. الحاله الاخرى ملي كتكون الاستيسي بري محصوره بين صفر و واحد يعني لا دوموند الاستيك اي ديكرواسونت اي غوسيت marginale et décroissante mais négative. راه كتكون نيجاتيف ها هي حيت ماشي وكتنقص كتكون نيجاتيف. دابا نشوفوا شنو هما لي بوليتيك دونتربريز فاس هاد ليلاستيسيتي دو لا دوموند. يعني كاين دو كا 1 إلا كانت الإلاستيسي بري سيبيريور 1 قلنا الغوسيت توتال كتكون سميتو. دونك هنايا دون سو كا سي لو بري augmente la recette totale diminue. Mais si le prix diminue, la recette totale augmente. فهاد لوكا هادي ملي كيكون لا دوموند الاستيك كيكون لا دوموند الاستيك يعني كبر من واحد لاستيك بري دو لا دوموند كبر من واحد القيمه المطلقه ديالها راه من كل ما تزاد لو بري كل ما نقصت لا غوسيت توتال ديال لونتربريز، والعكس كل ما نقص لو بري كل ما تزاد الغوسيت توتال ديال لونتربريز. دونك لونتربريز حسب ليها ان البري ينقص. دونك كا دو دي كا دو هادشي كيتعطى لكم الا كانت هكا لا دوموند الاستيك. دونك de ce cas si le prix augmente la recette totale augmente. Mais si le prix diminue la recette totale تاهي diminue. يعني l'entreprise راه مزيان ليها يكون لا دوموند انيلاستيك. علاش؟ حيت ملي كيكون لا دوموند انيلاستيك هي ازات البري راه كتولي كتربح اكثر. Donc, en conséquence, l'entreprise doit adopter une politique qui consiste à augmenter le prix lorsque la demande est inélastique. Par contre, elle doit baisser le prix lorsque la demande est élastique. يعني شنو هو لا بوليتيك دونتربريز اللي غدير دابا si l'entreprise doit adopter une politique qui consiste à augmenter le prix lorsque
la demande est inélastique. يعني la demande inélastique c'est-à-dire que l'élasticité prix محصورة بين 0 و 1. علاش؟ لأنها كما قلنا هنا إلا تزاد البري كيتزاد الغوسيت ديالها، ولكن et aussi baisser le prix lorsque demande est élastique. يعني élasticité prix كتكون supérieure à 1. Donc إلا كان la demande ديال le marché inélastique l'entreprise إلا زادت البري مزيان ليها أن تزيد البري حيت كتزيد الغوسيت توتال ديالها. دابا إلا كان لا دوموند دو مارشي إلاستيك لونتربريز خصها تنقص لو بري. علاش؟ حيت إلا كل ما نقصت البري كيتزاد الغوسيت توتال ديالها. دونك هادشي اللي كاين في هاد الشابيتر ديال لو غوسيت دونتربريز. جيسبيغ أنكم استفدتوا منه. أو ريفوار حتى السيونس أخرى إن شاء الله. السلام عليكم.